مرحبا بكم معنا اليوم فيديو جديد هنا في محلكم، محل جابر ماركت. الفيديو تاع اليوم راح يكون خاص بالترمويات، يعني بعد ما طلبتوا منا انا درنا لكم هنا فيديو خاص بالترمويات. قبل ما نبدا في الفيديو ما تنسوش تخلونا اشتراك، ما تنسوش تخلونا اشتراك بالصفحه تاعنا، ما تنسوش ديرونا تعليق، ما تنسوش تخلونا j'aime. وراح نبداو بسم الله. راح نبدا لكم بسم الله. كيما راكم تشوفوا عندنا تشكيله متنوعة في ال thermos، ال modèle اللي تحوستي عليه، la couleur كيما تبغينا راح كاين. راح نبدا لكم هادو هنايا اللي يجوا فيهم قطعتين زوج، تجي الكبيرة مع الصغيرة كيما راكم تشوفوا هنايا. راح نوري لكم. Bon، اذا كان عندك service خصك تروح تاع كل يوم، منا service café تاع كل يوم، ولا خصك ترمويات تاع كل يوم كيما نقولوا تاع في الدار تحطيهم صباح تاع قهوة، منا انت وراجلك انت وداركم، منا حاجة هكا تبي تحطيهم. شوفوا هنا راه كاين هاد les modèles، هنا فيهم les couleurs. تزيدي كيما وريت لكم في الفيديو اللي فات، وريت لكم الفناجين، وريت لكم les tasses و sous-tasses وكاع تاع القهوة وكاع. تخيري على حسب الفناجين تاعك، تخيري هكا ترمو عندك في ال bleu، تخيري هكا thermos vert، grenat، rose، la couleur اللي تعجبك، ولا تقدري تشري ترمو بعدا تروحي تخيري ال service نتيا. لا كان عندك déjà في الدار، كان عندك déjà في الدار شاريه service تبغي تزيدي له ترمو، ولا العكس، ولا تشريهم للزوج في رحمه وتخيري la couleur اللي تعجبك نتيا. كيما هنا راكم تشوفوا هادو الكبار والصغار داروا 210000، 210000. كاين هنا هاد deuxième modèle، هذا هنا اللي يجي inox، ثاني تجي فيه الكبيرة والصغيرة، من يجي inox ومن الفوق هنا يجي بلاستيك. كيما راكم تشوفوا يجي فيه ثلاثة تاع les couleurs، يجي بال rose ولا بالابيض ولا بال noir كيما راكم تشوفوا هنايا. ها هادي هكا، هذيك الكبيرة والصغيرة، واحدة ترفد 1 litre et demi، وحده ترفد 1 لتر كيما راكم تشوفوا هنايا. هادو تاني يجوا بزاف ملاح لكل يوم، قهوة حليب ولا راكم عارفين هنايا. شوفوا معايا bon عندهم فيهم les motifs، كاين شوفوا لي جي هكا وكاين هكا. هادو زوج هنا داروا 200 لكم هنا دائما. شوفوا معايا كاين هكا هذا الموديل، كاين هادو هنا بال rose. شوفوا هادو كاع يجوا هنا ملاح تاع كل يوم. كاين هكا، كاين هادو هنا اللي راهم الفوقه. شوفوا معايا هادو هنا 190 الف زوج. شوفوا هنا هادو ال rose، كاين هكا هذا ثاني motif جاي مبدل على اللي مدارين نشوفوه. اما دي هذا كيما على بالكم فيه même service à café كيفاه les plateaux كاع اللي تبغي تشري كاع كلشي كيف كيف. هادوك الموف اللي راهم الفوقه تما la couleur اللي تحوسوا عليها اللي تجي في بالكم غادي تلقوها متوفرة عندنا هنايا. انا راني نزيد نوري لكم هكا. شوفوا هادو ال orange، ال orange هادو ثاني ملاح لكل يوم. كاين فيهم orange، كاين هكا، وكاين هادو اللي يجوا marbré. شوفوا هادو داروا 141 الف تما تاع كل يوم ملاح. En plus ال prix تاعهم شباب. شوفوا فيهم الكبيرة والصغيرة دارت 141. كاين هكا هادو تاني منا 141 الف. شوفوا كاين هكا هادو منا تاني inox كيما قلت لكم قبيلة. هنا ال motif يجي مبدل كيما راكم تشوفوا. شوفوا هنا ال dessin شي يجي فيه. هادو هنا اللي يجي بال grenat هكا. كاين هكا هادو تاني تاع بيست هاوس بال bleu تاني شابين. حمادي هنايا هادو داروا 225 الف تاني هكا. شوفوا جايين بال noir. حمادي هنا كاع راني نوريكم فيهم. اللي خصها تيرمو حاجة شابه، اللي خصها حاجة تشد لها منا. شوفوا هادو عندنا تاع la marque ريغال تاع الضياف، حاجة شابه. شوفوا كيفاش دايرين هنايا هكا، فيهم في ال noir وفيهم في ال blanc كيما راكم تشوفوا. En plus هادو يشدوا لك حاجة سخونة 12 ساعة، ديري فيهم محامي، ديري فيهم قهوة، ديري فيهم حليب، يشدوه لك 12 ساعة. كيما ديريها كيما تخليها، تعاودي تولي لها après 12 ساعة تلقيها كيما خليتيها. وديري حاجة باردة فيها، مثلا ديري فيها ما بارد يقعد لك 24 ساعة وهو بارد، ما تخافيش درجه الحرارة تاعها تتبدل. Bon كاين هكا هادو تاني تجي فيهم الكبيرة والصغيرة كيما راكم تشوفوا. كاين هذا الموديل وكاين هذا ال deuxième. شوفوا هذا، شوفوا كيفاش، وهذا شوفوا كيفاش، زعما للزوج شابين هكا تاع ضياف تاني تلصقي لهم service هكا في شباب، بلاطو شباب مناش هكا حطه يطبعوا لك الحطه ما شاء الله. هادو كاين هادو، كاين هادو كيما قلت لكم. هادو هنا تاع la marque ريغال. Bon هادو هنا الزوج داروا 800، وهادو هنا الزوج داروا 1,025,000 كيما راكم تشوفوا. ونكمل لكم هنايا مع الترمويات كيما راكم تشوفوا. ما كنا في الجهة تاع زوج قطعات يعني باعوا بالزوج، دوكا انا جبت لكم في الجهة تاع اللي تنباع بالقطعه بالوحدة صح. اما دي هنا الموديل اللي تحوسي عليه، la couleur اللي تجي في بالك تلقيها. بغيتي ال doré هاي دي في ال doré، بغيتي vert هذا دي vert، ال rose، ال rose ما نحكي لكمش كاع عليه، ال rose راه من لهو عليه. بغيتي في ال rouge، ال rouge وين راه؟ شوفي كاين ها راها في الغوج، كاين هذا الموديل في الغوج كيما بغيتي في ال gris ها راه في ال gris. المهم la couleur اللي تجي في بالك غادي تلقيها هنا متوفرة في جابر ماركت كيما راكم تشوفوا هنايا. حاجة شابه كيما نرى كاين تاع la marque الزي، تاع la marque تيرماكو كيما راكم تشوفوا. هاد les marques كيما نقولوا من المعروفين اللي يخدموا ترمويات كيما هنايا. شوفوا هنا هذا الموديل اللي يده تجي تاع اللوح كيما راكم تشوفوا، même تجي من الداخل قرعه rose. كاين هكا تاع اللي تاع هكا تبغي تكليكي، وكاين اللي تاع تدوري هكا انت كيفاش تبغي هنايا. شوفوا معايا les modèles، شوفوا هنايا هذا ال noir، شوفوا هذا هنايا تاع la marque باغاتي، حاجة روعه روعه. شوفوا في ال noir حمية تحطي هكا ما نحكيلكش. كاين هكا تبغيه في ال marbré، ها وهادي ثاني هنا في ال marbré. كاين هكا تبغي هادو منا. صنع الماني، يشدوا لك 24 ساعه، حاجة سخونة ولا بارده. هادو هنا تاع la marque اليوس، كيما راكم تشوفوا فيهم الصغار والكبار، فيهم les couleurs. اما اللي هنا كاع كامل كامل راهم متوفرين هنا معانا. شوفوا كاين هكا، كاين هذا الموديل ثاني، شوفوا كي شبابو فيه les couleurs. شوفوا هنا حاجة كيما نقولوا ماشي كيما اللي موالفينها، جاي موديل جديد هكا. شوفوا كيفاش داير، فيه هنا هذا ال rose، فيه هكا، شوفوا هذا في ال grenat، فيه في الابيض هكا جاي بال bleu. تزيدي له هكا service هكا فيكم فيه bleu blanc بال bleu كيما اللي وريتها لكم في الفيديو اللي فات. زعما تجيك الحطه ما نحكي لكش، تجي حاجة روعه روعه روعه. شوفوا معايا هنايا، غادي نبعد كاع ونوريكم هنا معنا. هادو كاع كامل تلقوهم متوفرين عندنا في جابر ماركت. رانا وصلنا دركا لنهاية الفيديو، نتمنى يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش ديرونا اشتراك في قناتنا جابر ماركت، ما تنسوش تخلونا تعليق برايكم حول الفيديو، قولونا واش راكم حابين تشوفوا المرة الجايه. وبسلامه، وانتظرونا في الفيديو الجاي ان شاء الله.